اقدر اصيح، اسف. الو. الو، مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك سيد؟ شو اخبارك؟ الله يسلمك حبيبي. يعني انا هادئ، انتم لا تصيرون هادئين شوية، علوا اصواتكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله زين، شلونك انت؟ شلونك قلبي حبيبي؟ انا الحمد لله زين. منو وياي؟ اذا انت بخير احنا بخير. منو وياي؟ وياك سيف البو صقر. والنعم، والما يعرف الصقر شو يسوي؟ يشويه شوية. ايه. نعم. ايه، قل لي شنو الاخبار؟ والله الاخبار اليوم عندنا واحد مضروب بوري. انت متزوج؟ اخوان شغلوا لنا اغنية، شو حسيت الجو مات. انت متزوج؟ تحب؟ اني لا احب. تحب؟ الله. اسالك سؤال. اكو واحد تدري شنو شغلته؟ شغلته يحب له وحده. يعني هي ما تعرف. هي ما تعرف؟ هي ما تعرف، محروق قلبه عليها. اويلي يابا على قلبه. اي والله احنا ندعي له نشوف. انت شايف اللي يحب وحده وهي ما تحبه؟ اصلا هي ما تعرف انه هي تحبه. اذيه، هو يحبها. والله العظيم اذيه. يعني مشاعر وعاطفة وحاسيس وكل هذه الاشياء، الشخص وهو ما يحبك، تخيل. الله يساعدك. هي الحياة بدونك ما سمعت؟ اي تخيل. زين ليش ما يروح يحكي؟ ليش ما يبادر؟ تعرف هو ايش كتب؟ ايش كتب؟ احكي لي. يقول شايف من تحب انسان بس ما تقدر تقول له. اويلي. اي. شايف من تحب انسان بس ما تقدر تقول له. فرفح روحك من يفوت من يمك وانت تنظر له. اويلي. خصوصا لو يسلم عليك. اويلي هنا العلة والذلة. اي اويلي. لسانك تحس بيه معقود، شو ترد عليه؟ شو تقول له؟ والله ما ادري. حبيبي. رويحتي، نبضي. اويلي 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 اويلي. كل ذني وتحس بيه تقصير وسلامك بيه فرد خله. اي. ومن يوصل لحد البيت وانت الايد رافع له. والثانية يمتى يعود وتظل ساعات تحسب له. ايه. ليش اللي تحبه تقوم من العصر تسهر له؟ والله ما ادري. ليش تبسمره باشعار ومن حبك ما تشرح له؟ ايه. صفحتي منه احس ملت تقول لي كافي تنشر له. اللي بقلبك صاب وبراسك صفحته شبيك ما تطب له. ايه. صفحته شبيك ما تطب له.